اليوم تم اعتقال صحاب الطاكسيات ثلاثة بمدينة الرباط اللي كيسحب لهم باللي راه كاينه السيبه في المغرب، تابعين السيد ديك المطارده ديال الافلام، بحال السيد ما عرفش من جريمة مرتكب، وفي الاخير لقاوه ماشي صحاب نقل سري ولا صحاب inDrive. حشومه عليكم، عيب. ثلاثة السيارات تابعين واحد السيد بولادو، معاه ولادو، وملي وقفتوه وضربتوه وصرتو كتعايروه بالكلام الخايب وبغيتو تضربوه، وكنتو كون ما كانوش الناس تما كون قتلتوه، كون ما كانوش الناس تما فارقوا. اش هاد العشوائيه؟ واش كيسحب لكم كاينه السيبه في البلاد ولا شنو كيجيبكم الله؟ نتوما شوية حشموا شي شويه، عيقتوا بزاف، دائما خافين صحاب الطاكسيات. اللي ديك النهار تلقيتوا لواحد دبلوماسي روسي، وزعما غادي ننظموا كاس العالم، واش بهاد الطريقة غتعاملوا مع السياح ومع الاجانب؟ تعلمتوا اللغات وتعلمتوا الصواب وتعلمتوا الاداب. كنشوفوا من دب وهب كيسوق الطاكسي، كتلقاه مجرم، تلقاه سائق، تلقاه سكيري، تلقاه حشيشي، فيهم لا صواب لا اداب لا تعامل مع ال client. وانا ما كنجمعش وكنقول بعض، ماشي كلشي.